في حضرة من أهوى عصفت بي الأشواق، حدقت بلا وجه ورقصت بلا ساق. أيها الأعزاء، لا يمكنني أن أعبر عن مدى سروري أن أكون بينكم هذا الصباح مع زملائي في بعثة الأمم المتحدة لأحييكم أولا، وأحيي أولا مجلس البلدي لأبو سليم الذي قام بجهد جبار. وإذا كان حضورنا المتواضع بينكم هذا الصباح حجة ومناسبة لإعادة افتتاح هذا الصرح الذي تأذى وانجرح، فهذه فائدة أولى يجب أن نحييها، لأن المجلس البلدي في أبو سليم بعمله الدؤوب خلال أيام لإعادة افتتاح هذا الموقع هو بدوره أسهم في طي صفحة الحرب والاقتتال وإعادة الأمل بليبيا أخرى مستقرة ثابتة وسعيدة. أحيي المجلس البلدي، أحيي إخوتي عمداء طرابلس الكبرى، أحيي العزيز الصديق معالي وزير الحكم المحلي، أحييكم جميعا أيها الإخوة، وأحيي من خلالكم كل هذه المدن التي سننتقل إليها تدريجا، كما نحن اليوم في أبو سليم وفي طرابلس للاستماع والتداول مع أبنائها وأهليها حول السبل الفضلى لإنتاج ليبيا سعيدة وهنيئة ومستقرة معا. وهذه المحطة التي هي أولى محطاتنا في طرابلس الكبرى في أبو سليم تأتي بعد أن توقفت قافلتنا بالأمس القريب في زوارة التي أحيي أهليها أيضا للتحضيرات الكثيفة التي قاموا بها، بحيث جاء اللقاء هناك منظما وفاعلا ومثمرا. وفي بنغازي في اليوم نفسه، حيث التقى أكثر من 250 من شخصيات تلك المدينة العزيزة، وألفوا فيما بينهم عددا من فرق العمل لتقديم توصيات للملتقى الوطني حين حدوثه. أحييهم وأحيي أهالي غريان الذين اجتمعوا أيضا في 7 أبريل الماضي وقدموا عددا من المقترحات المهمة، لا سيما المتعلقة منها بالدستور. وأحيي بالذات إخوتنا في براك الذين اجتمعوا أيضا في 7 أبريل وقالوا لنا إننا نسأل رأينا للمرة الأولى، فنشكركم على حضوركم فيما بيننا. ونحن اليوم في أبو سليم، وفي الوقت الذي نجتمع هنا معا هناك اجتماع موازن يتم في بلدة القطرون في الجنوب العزيز، لأننا نريد فعلا أن ننتقل في ربوع الأراضي الليبية دون أي استثناء أو إقصاء، وهذا يعني لنا الكثير. هو يعني أولا بالنسبة لنا في بعثة الأمم المتحدة تأكيدنا الثابت على وحدة التراب الليبي، وعلى أن هذه الوحدة وحدة مقدسة
وأننا لا ننظر شمالا وجنوبا وشرقا وغربا، بل ننظر إلى ليبيا بصفتها وطنا من واجبنا أن نشد أواصر أبنائه. ويعني ثانيا أننا نقول ونفعل عندما نؤكد أننا نسعى فعلا لدعوة أكبر عدد ممكن من الليبيين من مختلف المشارق وفي مختلف المواقع للاشتراك في صناعة مستقبل بلدهم. ويعني ثالثا أن هذا العمل التشاوري مع عموم شرائح المجتمع الليبي هو واجب المجتمع الدولي بكل فصائله، ممثلا طبعا بمنظماته الدولية وعلى رأسها الأمم المتحدة التي لي شرف تمثيلها في ليبيا، ولكنها أيضا مسؤولية المنظمات غير الحكومية الكبرى في العالم. ولذلك فما نقوم به من خلال الملتقى الوطني هو نموذج غير مسبوق للتعاون بين الأمم المتحدة ومنظمة غير حكومية في نفس الهدف، هي مركز الحوار الإنساني في جنيف. نحن نريد أن تكون ليبيا أيضا من خلال مشاركتكم في هذا الملتقى نموذجا فريدا للتعاون بين المنظمة الدولية والمنظمات غير الحكومية، بحيث نسعى معا في الهدف نفسه، وهو إخراج ليبيا أو الإسهام في إخراج ليبيا من الدوامة التي دخلت فيها إلى أفق من الاستقرار والثبات والمحبوحة. وأنا أشكر الزملاء في مركز الحوار الإنساني على قيامهم بأعمال جليلة في هذا الاتجاه. لقد لعبوا دورا مهما في جمع البلديات الليبية في أول اجتماع واسع لها في الحمامات، ولعبوا دورا في جمع التشكيلات المسلحة التي التقت ربما للمرة الأولى أو التقى بعضها للمرة الأولى بفضل عملهم هناك، وجمعوا عددا من التيارات السياسية المتصادمة حتى الآن والتي كانت تقصي بعضها الآخر، جمعوها معا. إذن نحن وهم على نفس الخط، نسعى في التوجه نفسه، وهو لم شمل هذا الشعب الذي هو أكثر من أي وقت مضى بحاجة لإعادة تأكيد وحدته ووحدة ترابه. ويعني هذا رابعا أننا نتعهد ليس فقط بالاستماع إلى كل واحد منكم وباستشاراتكم، ولكننا نتعهد ونلتزم بأننا سنرفع نبذة ملخصا موجزا عن تطلعاتكم وطموحاتكم إلى أعلى المؤسسات الدولية بما فيها إلى مجلس الأمن الدولي. أتعهد بذلك أمامكم لكي يسمع صوتكم في كل أنحاء العالم، في مجلس الأمن الدولي كما في مختلف العواصم الفاعلة في العالم، لكي لا أكون كاذبا عندما أقول لكل هؤلاء الليبيون يريدون هذا أو لا يريدون ذلك. ويعني أخيرا أن الدول التي تمر بنكسات، والدولة التي أنا من مواطنيها أيضا مرت بنكسة، وبنكسة أصعب وأطول وأكثر دموية من النكسة التي دخلت فيها ليبيا. لذلك إنني أشارككم تماما شعوركم بالرغبة من خروج من وضع حد لهذا الفاصل من تاريخ وطنكم. نحن أيضا مررنا بصعوبات كهذه. عزيزو القوم يمرون بنكسات،
مرت ليبيا بنكسة ولكنها قادرة على الخروج منها، ونحن نعتقد أن الدول التي تتعثر لا يمكن، لا يجوز أن نسعى لإعادة بنائها بعيدا عن أهاليها بالقصر أو بالفرض أو بالقهر. إنما بناء الدول يتم بالتداول مع الناس وباستشارتهم وبتبادل الرأي معهم، ليس بعيدا عنهم بل بإشراكهم. لأنني يا أيها الأعزاء لم آتي لبلادكم لكي أشترك في عملية إعادة توزيع المناصب بين هؤلاء وأولئك، ولم آتي لبلادكم لكي أنظر في صحن الجبنة وأعيد تقسيمها على هؤلاء وأولئك، ولم آتي لبلادكم متطوعا للبحث عن حلول سريعة تبدو براقة ليوم أو ليومين، ولكنها تندثر بعد أسبوع أو شهر أو سنة. لقد جئت بلادكم لهدف وحيد أوحد، هو الإسهام في إعادة بناء الدولة الليبية المتهالكة. وهذه العملية، عملية إعادة بناء الدولة الليبية، لا تتم بعيدا عنكم، هي تتم بالتعاون معكم، بالاستماع إليكم. وهذا هو هدف الملتقى الوطني الذي نحن في خضامه. جئتكم للإسهام في إعادة بناء دولة، في إعادة بناء دولة عادلة، دولة تقوم على قضاء مستقل فعال. الدولة العادلة هي الدولة التي تبدأ بالاهتمام بالأمرين الأساسيين اللذين يهتم لهما المواطن: الأمن من جهة والقضاء من جهة أخرى. إن تأمنا هذان المرفقان فكل شيء ممكن بعدهما. لذلك نعمل بجهد للإسهام في كلا الأمرين قدر استطاعتنا، لأن هذان هما المفتاحان الأساسيان للخروج من الكبوة أو من النكسة. ونعمل معكم لإعادة بناء دولة المؤسسات لا دولة الأشخاص. لقد قلت في تصريحي الأول عند تسلمي لهذه المهمة: في ليبيا مؤسسات انقسمت ينبغي توحيدها، ومؤسسات نامت يجب إيقاظها، ومؤسسات اختطفت ينبغي تحريرها. وما زلت عند هذا الرأي. أنظر إلى مختلف مؤسسات الدولة الليبية وأقدم اقتراحات ودعم وإمكانيات قدر استطاعتي، وسأعطيكم أمثلة على ذلك، لكي تستيقظ المؤسسات النائمة، لكي تتوحد المؤسسات المنقسمة، لكي تحرر المؤسسات المختلطة. وأسعى إلى جانبكم لدولة سيدة ومستقلة. وكم ليبيا بحاجة إلى سيادة واستقلال. يعني هذا الأمر عددا كبيرا من الأمور التفصيلية، ولكنه يعني أمرين أساسيين لا يمكن إلا أن تكون البعثة عاملة عليهما كل يوم مع كل صباح. الأول هو أن ليبيا وطن وليست معبر، وبالتالي علينا أن نعمل، ونحن نعمل ولقد أنجزنا الكثير في هذا المجال، لكي لا تتحول ليبيا إلى مجرد معبر يتخطاها من يشاء،
يدخل فيها من يشاء، يخرج منها من يشاء، وكأنها أرض سبا. ليبيا وطن، ليبيا لها حدود، ليبيا لها سيادة. لا يمكن أن يستمر الأمر وكأن ليبيا هي مجرد نفق يدخل منه الناس باتجاه أمكنة أخرى دون استئذان أحد، دون استئذان أهل الدار عن عبوره. لذلك نعمل وعملنا وسنستمر لوقف هذا الأمر المسيء لسيادتكم. هذا يعني نعم إعادة المهاجرين غير الشرعيين إلى بلادهم، ولقد قامت منظماتنا بإعادة أكثر من 23,000 منهم. وهذا يعني دعوة الدول المجاورة إلى مزيد من الاهتمام بحدودها مع ليبيا، وهذا يعني دعوة المجتمع الدولي لمساعدة مؤسسات الدولة الليبية على الدفاع عن حدودها. نحن نعمل الكثير في هذا المجال ونتحدث عنه القليل. والدولة السيدة المستقلة تعني أيضا أنه علينا أن نوقف التدخلات من أي جهة جاءت. إذا كانت ليبيا تريد أن تعود وتكون دولة سيدة، لا يجب ولا ينبغي ولا يحق لكل دولة في العالم في الجوار أو في البعد أن تعتبر أن من حقها أن تتدخل عسكريا، ماليا، بإرسال السلاح، بإرسال الأعتداء، سياسيا، دبلوماسيا، كما شئت. ليبيا ليست أرض فراغ، ليبيا وطن له دولة يجب إعادة تركيزها، يجب إعادة بنائها طبعا، ولكنها وطن مستقل، دولة مستقلة، دولة لم تعترف بها الأمم المتحدة فحسب، بل كانت موجودة على سرير ولادتها سنة 1951. إذن هذه الدولة السيدة المستقلة من واجبنا كأمم متحدة أن نساعدها على أن تمنع التدخل الخارجي في شؤونها، وهذا هو عنوان السيادة والاستقلال. ومرة أخرى هذا ما نعمل عليه ويعمل عليه سيدي الأمين العام للأمم المتحدة كل يوم. هذا لن يتم بين ليلة وضحاها، لأن بعض العادات السيئة قد أخذت ويجب إيقافها، ولكني ممتن لأن عددا من الإنجازات تمت أيضا في هذا المجال. اسمحوا لي أن لا أدخل في تفاصيلها اليوم. ونحن نعمل إلى جانبكم لدولة تسهم في استقرار محيطها، لا تكون سببا أو مصدرا أو نبعا للخوف والقلق عند جيرانها، بل أن تكون سندا لهم وسببا لاهتمامهم الإيجابي ولتعاونهم ولتبادلهم. يا أعزاء، كانت ليبيا من الدول المانحة للدول الفقيرة المحيطة بكم، لا سيما إلى الجنوب من حدودكم، ويجب أن تعود ليبيا إلى دولة مانحة. هذا هو الأمر الطبيعي. ما هو غير طبيعي هو ما هو حاصل اليوم، وهو أن عددا من الليبيين بسبب ذهاب المال العام إلى مآل لا يجب أن يذهب إليها، أن هناك عدد من الليبيين هم باتوا بحاجة لمن يساعدهم. هذا أمر غير طبيعي يجب أن ينتهي غدا. بعثة الأمم المتحدة تقوم بعدد من الأعمال في المجال الإنساني
لا سيما تجاه النازحين في بلادكم والمهاجرين. ولكن هذا أمر غير طبيعي. أنتم بلد ثري، أنتم بلد متمكن، أنتم بلد كان كريما مع الدول الأخرى، مع دول الجوار، وأنا مستعجل مثلكم وأكثر لكي تعود ليبيا إلى هذا الدور. ونحن نعمل إلى جانبكم لدولة تستعيد حقها الحصري بالبندقية. أنا أعلم أن هناك ملايين من قطع السلاح موزعة في كل أنحاء ليبيا، وأنا أعلم أن السلاح استعمل أحيانا في مكانه وأحيانا كثيرة في غير مكانه وغير زمانه، ولكن هذا أمر غير طبيعي. ما هو طبيعي هو أن تكون للدولة الليبية الحق الحصري بتملك السلاح واستعماله. لذلك قدر إمكاننا نحن إلى جانب قواكم الأمنية للتوصل إلى هذا المجال، بينما نحن أيضا نحاور تشكيلات المسلحة لكي نبحث معها سبل التوصل إلى هذا الهدف السامي. لماذا؟ لأن أبناء التشكيلات المسلحة هم أبناؤكم، ويجب أن نعمل معهم وليس بعيدا عنهم للوصول إلى هذا الهدف الطبيعي لأي مجتمع وأي دولة، وهو الحق الحصري للدولة بالسلاح للدفاع عن الحدود وللحفاظ عن الحدود ضد الخارج وللحفاظ على الأمن في الداخل. وأخيرا نحن نعمل إلى جانبكم باتجاه دولة منصفة. والدولة المنصفة يا إخواني، الدولة المنصفة هي دولة لا تقصي ولا تهمش، لا على أساس جنس أو أصل أو انتماء جهوي أو رأي سياسي أو رأي مذهبي. الدولة المنصفة هي الأم الحاضنة لكل أبنائها، لا تقصي أحدا منهم ولا تهمشه. هذه هي الدولة التي جئت بتواضع على رأس بعثة مع زملائي للعمل معكم لإعادة إرساء قواعدها. لسنا وراء نتائج براقة، ولسنا وراء توزيع كراسي، ولسنا وراء توزيع حصص من الكيكة. نحن أمام هذا البرنامج الطموح. لكن من يعتقد أن هناك وصفة سحرية تنفذ هذا المشروع الطموح بين ليلة وضحاها ساذج. ومن يعتقد أنه يمكن تنفيذ هذا البرنامج الطموح في يوم وأسبوع وشهر وعام ساذج. ومن يعتقد أن هذا المشروع يمكن التوصل إلى تنفيذه بدون عمل يومي دؤوب جاد هادئ هو أيضا ساذج. للتوصل إلى هذه الأهداف السامية تقدمت من الأمم المتحدة في 20 أيلول سبتمبر الماضي بخطة عمل وافقت عليها الأمم المتحدة. أنا أعلم أن بعضا من إخوتي الليبيين ربما كانوا منهمكين في أمور أخرى يومها فلم ربما ينتبهوا له، لكننا لا نقوم بشيء آخر منذ ذلك اليوم إلا بتنفيذ خطة العمل. لماذا؟ لأن هذا هو واجبنا، وهذا ما تعهدنا به أمام مجلس الأمن الدولي. مما تتألف خطة العمل هذه، تتألف من عدد من العناصر
لكن اسمعوني جيدا، ليس هناك أي من هذه العناصر بديل عن العناصر الأخرى. كل هذه العناصر تتآلف في بوتقة واحدة للوصول إلى الهدف الذي ذكرته سابقا. فعندما نتحدث عن أي من هذه العناصر هذا يعني أننا لم نتخلى عن العناصر الأخرى، لكن كما قلت لكم سابقا كل من هذه العناصر يتطلب عملا دؤوبا وجادا، وهناك وحدات في البعثة الأمم المتحدة تعمل على كل من هذه الأمور. مثلا هناك عدد كبير من الوكالات يعملون على الجانب الاستقرار وعلى الجانب الإنساني. نعم، بعثة الأمم المتحدة هي التي آوت وتطعم يوميا كل يوم نازحي تورغة. نعم، هذا لا يعني أننا لا نهتم إلا بهذا الأمر، هذا واجبنا ولا منة لنا على أي أحد، هذا واجبنا. ولكننا عندما نقوم بهذا الدور هذا لا يعني أننا لا نقوم بأدوار أخرى. لذلك نحن نقوم بالدور الإنمائي والإنساني، وهذا أول الأمور وسنبقى نقوم به. ولذلك البعثة بعد 4 سنوات من المنفى عادت منذ شهر ونصف إلى ليبيا واستقرت في طرابلس، وهي سعيدة بحياتها في طرابلس. أنا أقرب إليكم وهي مقدمة إن شاء الله على افتتاح فرع في بنغازي قريبا، وفي سبها إن شاء الله عندما تستقر الأمور هناك. العمل في هذا المجال لا يعني أننا لا نهتم بالجانب السياسي. لذلك يا إخوتي فلنتعود معا على أن خطة العمل تضم أيضا الجانب الإنساني والإنمائي، ولكن هذا لا يعني أننا لا نهتم بالباقي، أو أن أي من العناصر التي سأسردها يحل مكان أو هو بديل عن مكان آخر. الموضوع الثاني في عملية بناء الدولة هو البحث عن دستور لهذه البلاد. يا إخوان، في ديسمبر 2015 اتفق عدد من الليبيين بالتعاون مع بعثة الأمم المتحدة على اتفاق سياسي، هو اتفاق صخيران. هذا الاتفاق كان مهيئا ليدوم فترة عام واحد، لكن الاختلافات القائمة بين بعض الإخوة الليبيين لم تؤدي إلى انتهاء المرحلة الانتقالية خلال عام واحد، بل احتاج الأمر إلى عام آخر. فقرر مجلس الأمن أن يكون هناك عام آخر، واحتاج الأمر إلى عام ثالث في شهر ديسمبر الماضي، فكان عام ثالث. لكن هذا الأمر غير طبيعي. ما هو طبيعي عندما نصل إلى الدولة السيدة العادلة المستقرة المستقلة هو أن يكون لليبيا دستور لغيرها من الدول. الاتفاق السياسي هو لمرحلة انتقالية. لذلك في شهر ديسمبر الماضي قلنا وقال مجلس الأمن الدولي معنا يبقى الاتفاق السياسي قائما ريثما يكون لهذه البلاد دستور وانتخابات عامة. يعني لا يتوقف مفعوله في ديسمبر الماضي، ولكنه لا يبقى مفتوحا في الزمن. لذلك عندما تجرى تلك الانتخابات وعندما يتم الاستفتاء على ذلك الدستور فإن الاتفاق السياسي لا يعود ساري المفعول، لا هو مفتوح في الزمن ولا ينبغي التخلي عنه قبل التوصل إلى دستور وقبل إجراء الانتخابات. لذلك فإني أقول أنه فور تبني المؤسسات الليبية المعنية من مجلس النواب ومجلس الدولة وما شابه لقانون الاستفتاء فستجد الدولة الليبية ومفوضية الانتخابات البعثة بتصرفها للإسهام في إجراء الاستفتاء على الدستور. هذا موقف واضح
ولا مجال للتأويل فيه. الموضوع الثاني هو موضوع الانتخابات. قلنا ينتهي مفعول الاتفاق السياسي حين تبني الدستور وحصول الانتخابات. أي نوع من الانتخابات؟ نحن نعمل على كل أنواع الانتخابات. نحن نرى أن مؤسسات الدولة الليبية بحاجة إلى دم جديد لإحياء شرعيتها، وهذا ما أسمعه من المواطنين الليبيين. لذلك عندما جاءتني اللجنة المعنية بالانتخابات، والأخ الوزير موجود هنا وشاهد على ذلك، وقالت نريد المساعدة لإجراء الانتخابات في 75 بلدية تنتهي مهمتها في هذا العام 2018 من أصل 104 بلدية، قلت أنا حاضر. أنا حاضر. أي شيء يعزز شرعية أي مؤسسة ليبية أنا حاضر. انتخابات نيابية ضرورة. آخر انتخابات نيابية جرت منذ 4 أعوام. أسمع من الليبيين، أرى استطلاعات الرأي بين الليبيين، أشاهد مدى الاهتمام بالتسجيل على اللوائح الانتخابية، حيث زاد العدد من 31% إلى 54% خلال 3 أشهر. وأرى اهتماما ليبيا بانتخابات نيابية. حالما يكون هناك قانون للانتخاب، البعثة التي قامت بالكثير، وهذا واجبها، ليس منة منا على أحد، هذا واجبها، قامت بالكثير لتعزيز إمكانيات المفوضية الوطنية للانتخابات، ستكون جاهزة للدعم لإجراء الانتخابات النيابية. وهناك انتخابات رئاسية. الانتخابات الرئاسية أكثر من غيرها بحاجة إلى مرجع دستوري، إما بعد الاستفتاء الإيجابي على الدستور أو على نص الدستور الذي تم اعتماده من قبل هيئتكم التأسيسية في 29/7/2017، أو من خلال تعديل الإعلان الدستوري لسنة عام 2011. لأنه من المنطقي أن تنتخبوا رئيسا بطريقة تعلمون كيف يتم انتخابه بها وما هي صلاحياته إن انتخب. بعثة الأمم المتحدة تؤيد مثلها مثل الأكثرية الساحقة من الليبيين إجراء انتخابات على المستويات الثلاثة التي ذكرت، وتعهدت بذلك أمام مجلس الأمن، وتعهدت بذلك أمام الهيئة المعنية بالانتخابات البلدية، كما أمام المفوضية العامة للانتخابات في ليبيا وأمام الدولة الليبية. وبالتالي نحن على استعداد فور إجراء الاستفتاء، فور صدور قانون الاستفتاء للمساعدة على إجراء الاستفتاء على الدستور، ونحن مستعدون طبعا لمساعدة المفوضية والهيئة العامة للانتخابات البلدية على إجراء الانتخابات على المستويات الثلاثة التي ذكرت. لذلك فالدعوة للاستفتاء ليست بديلا عن الدستور، والدعوة للاستفتاء والدعوة للانتخابات ليستا بديلتين عن عملنا الإنمائي أو الإنساني. لا شيء يحل مكان أي شيء آخر. والعنصر الرابع في خطة العمل هو العمل على الحفاظ على الثروة الوطنية. ليبيا الآن ليست لديها كل القدرات الضرورية للحفاظ على ثروتها. هناك جزء من إمكانياتكم يهرب للخارج من نفط، من سلع مدعومة وآخره. هناك من ينفق مالا في غير مجاله في بلادكم.
هناك من يسيل لعابه عندما يرى أرصدتكم في الخارج. نحن نعمل على الحفاظ على الثروة الليبية في الداخل والخارج. لا يسعني أن أدخل في تفاصيل ما نقوم به، لكن صدقوني نحن نتابع هذا الأمر بدقة، ليس فقط من خلال الطائرات التي تنظر في موانئكم لوقف التهريب وتوقف الكثير من البواخر التي تشارك التهريب، وإنما إن شاء الله في مساعدتكم على تعزيز حدودكم وعلى التنبه لحسن إدارة أرصدتكم في الخارج. نحن نقوم بالكثير في هذا المجال، لا يمكنني أن أدخل بالتفاصيل، ولكني أؤكد لكم أن هذا واجبنا ولا منة لكم عليه. ونحن نعمل أيضا، وهذا هو العنصر الأخير الذي سأتحدث عنه، على استعادة استقلال ليبيا، وقد تحدثت عنه الكثير، ومع سيد الأمين العام نعمل بذلك إلى حد كبير. أما العنصر الأخير في خطة العمل الذي ليس هو بديلا عن أي من العناصر التي ذكرت، هو ما نقوم به اليوم، هو الملتقى الوطني. ما هو هدف الملتقى الوطني؟ هدف الملتقى الوطني هو تنفيذ كل ما سبق بالتعاون مع الشعب الليبي، بالاستماع للشعب الليبي، باحترام الإرادة الشعبية الليبية، وليس بالابتعاد عنها أو الزعم التحدث باسمها دون الاستماع المسبق لها. لذلك نحن بحاجة لملتقى. لذلك أشكر إخوتي في مركز الحوار الإنساني على مساعدتي في تنظيم هذا الملتقى، لأننا نحن بحاجة لأن نقوم بكل ما سبق بحماية الحدود، بوقف التدخل الخارجي، بحماية الأرصدة الليبية، بوقف التهريب للخارج، بالسعي إلى دستور لهذه البلاد، بتنظيم انتخابات ذات صدقية في هذه البلاد على كل المستويات التي ذكرت. نحن لا نريد أن نقوم بكل هذا دون أن نكون على تواصل دائم مع أبناء الشعب الليبي في كل أصقاع ليبيا، وهذا هو هدف الملتقى الوطني. هو لكي تنصحونا، هو لكي تشيروا علينا، هو لكي تقولوا علينا اذهبوا في هذا الاتجاه. هذا ما نريد نحن كشعب ليبي. لذلك سنستمع إليكم. لذلك قرأت بتمعن الموجز الذي قام به إخوتي وقدموه لي عن كل من الاجتماعات الأربعة التي تمت، وسأكون حاضرا في بعضها، وسأرى ما هي المقترحات والتوصيات التي تخرج من كل من هذه الملتقيات 30 التي سنقوم بها خلال الأسابيع المقبلة. وألتزم ليس فقط بقراءتها وإنما بالعمل بها، وإنما أيضا برفعها إلى من أرسلني إلى ليبيا، أي إلى قيادة الأمم المتحدة، إلى سيد الأمين العام، وإلى مجلس الأمن أيضا. لذلك لا يمكن أن نتصور إعادة بناء دولة مهمة مثل ليبيا، 1.5 مليون من الكيلومترات المربعة، مطلة على أفريقيا، مطلة على الشرق العربي، مطلة على المغرب، مطلة على المتوسط. لا يمكن أن نفكر بذلك ونحن ندير ظهرنا لأهالي هذا الوطن. لذلك فالملتقى هو الطريقة المثلى لكي يرافقنا الشعب الليبي نفسه في عملية إعادة بناء الدولة من دستور وانتخابات وعمل إنمائي وإنساني والدفاع عن سيادة البلاد. هذا لا يتم بإدارة الظهر للليبيين، هذا لن يتم إلا معهم وبإشراكهم ومشاركتهم. هذا ما وددت أن أقوله لكم هذا الصباح، وأشكركم مجددا على دعوتي،
وأشكركم على حسن استماعكم، وسنبقى إن شاء الله إلى جانبكم نستمع إليكم وننتفع بحسن نصحكم، وشكرا.